اذكر لك هاي، انا ما لي اذكرها بس خلنا اذكرها لك، اذكرها للاخوة شبابنا البارحة طبوا بالموكب بالحسين ناحية الاحرار. احد الاخوة شو يقول؟ يقول معانا مرة فيها، انا بيني ما بين الله نذكر ذا الموكب وحق الحسين لا ادور به منا منا ولا ابد، بس اريد شباب الموكب زيد عقيدهم بالحسين، زيد عقيدتهم باهل البيت. شو يقول؟ يقول من طبينا كأنما في عالم الرؤية، نفس الطبة ونفس اللطمة ونفس الشباب. يقول بس اكو راية سوداء على قد الموكب. يقول سألت قلت له ما ايش اللي قالوا؟ هاي راية الحسين. يقولوا اكو نسوان ورا الموكب يلطمن، احنا ماكو نسوان. يقول اكو نسوان ورا الموكب يلطمن. يقولوا وحده، اسمع اسمع اسمع، يقولوا وحده شو تصيح؟ حسين يمه، حسين يمه، حسين يمه، يا يمه، يا يمه، يا يمه، يا يمه. تقول انا ادور بالمجالس مثل المضيعه، انوحن علي واسي وينعى يا يمه، يا يمه. هنا هنا فاطمة، هنا المجلس، هنا عندنا مجلس. يمه يا يمه، يا يمه، يا يمه. ذكرنا الام، ها طلبوا اخواننا اصحاب الدار اصحاب الحسينية، قرادوا الام البنين، ها وام البنين هم فقدت 4 اولاد، هم تصيح يا يمه. تدخل الدار تباوع الدار، ام البنين شو تصيح؟ تصيح يا حسين، يا يمه، يا حسين. تدخل الدار، الدار خالية موحش، الدار ما بيها اولاد، الدور بدورهم ماكو، ترجع وين تقعد؟ بدار ابو فاضل فتشت عينه، شو تقول؟ يما انا ربيتهم وشلون ربيت، انا ربيتهم وشلون ربيت، وبرباهم تعبت ايش قدر وش قيد يا يما. يما على غفلة ولقيت خالي البيت، صحت فرحانة تشيل حسين ضحى. اسمع اسمع، ايش قد امهات عندنا فقد الاولاد. ام البني شو تسوي؟ يقول تطلع ثياب ابو فاضي، ثياب زغره تشم بيه، تباوع بيه، تفرش النوبة، نوبه تشيلها، تحضنن على صدرها، شو تقول؟ يما عباس، يما يا طفل البيت والقلب خالي، الطفل البيت والقلب خالي خالي، وطبع البيت يا ابني يريد والي والي. يما جري دياننا وذيك الليالي يا يما، ومن يوم اللي غبت عن الفرح غاب. هل ابيات للاخوة حتى نقوم نواسي، واحنا عند اخوان راحوا والله كانت وجوههم مضحكة يا اخوان. من سيد احمد ما يوم شفناه ضايج بوجه واحد، ولا سمع واحد حكاية، ها والله وجهه مبتسم للرايح والجاي. سيد كراري اللي يلاقيه ما يلاقيه صافحه، لا يشبكه، عقيدته هاي وجهه مبتسم. انت شو تقول له؟ ها عنده غيره علي وحرقه، تقول له خويا صديق راح ضحكتك خويا وياه، صدق راح ضحكتك خويا وياي، يا الخلصت عشرتك بعد وين القاك؟ ترد الروح كانت قعدت وياك. شو تقول لها؟ بعد وين ذيك الليالي ما اظن تعود، خويا بعد ما اظن زماني يردك ردود. خويا خويا يا خويا يا خويا يا خويا. خوان صحيح الدهر يا هالناس، خوان خوان خوان، ومو حلوة الحياة بغير. انت قول صحبان خويا، خويا تفارقنا وكنا سنين، خوان صعب موتك يا خويا شقد علي. النشر والتوزيع الشبكي زيد خلف.